انت اللي كي اكس مال سمود يرو غربيا ديوت أنا يرون قالوا ماتي كيرا وانتنا مدة تكون نموت أنا بتشار أنا مسلمة هذه وأنا كسجداني وديسو قالوا ماتي كيا يرو ما ناس جرو سامن أمن سيسي قالي اتميتين قالي كنا ماتين كيا أكو مارجتنا بوليس كيا يرو قرآن اللي بتود أكنو ناولين أكيد تري ايه وانا كسي بكيد أكو مدتي والله هبلي وانكيا أنا وجن أكو ماتين كيا أكستي إجا قوتاني ناني اللي لولاني بقى وانين بلسو مالت وسوما كيس سانين فإنو نرافو أتو سبب نساس أني دراني هدود أكوب سداتوري قالوا ربي تمريد أنا رنجي مالينا مارجون توري سبب سني بجراني ماتين كيا بقى أكل متكتين لا لاني كناف كيسي ساني فرشوا باتولي أنا كيسي بقى وان كان درك ما قلت شوك أبدا جراني ناتين دوبتاني جتشولا اوكي دورا غافا اورثودوكسي خجرتو وسوغرا امنتي فيني بايرو سيركو فيتوري يا بايرو كوزدي حتى ماتين كيا no دراني دكوباتوري سرت جتشولا وسو شهادان قبدي أرجع شهادة قبل يعني كفانو نكمل بيكو الحمد لله. اوكي هرمانا ماتين كان كي غرغارس اتي يچون يرو مسجد القرآن اما وانا غا مسجد خيسا باباتيا غياسن سيفين دولا لجين توري انا خرا سون خرا دي متين ارك فيديو سني وبليس خيتو جينا كما مريم تنا تو خاص دابيالتي يرو إني أمانتي براو ببادرة ويش هذا كبته؟ no نكابني. خنا خرافينا تيفينا جاي بلين سخان. أمانتي خيسي خبجي. وبلدي تيجي تللس كبه. قرومو غافا قرآن بالتاني مسجد كيستاني سوجين سوجي وبلدي تيجي أشرا دبي سوجين في ماتين خنكي همن تكا يجون أمانتي اللي سي خبجني أكا ما شاء الله قرآن اللي سوجي بتي سيشنا رابطي أستاذ وجيني اللي أكس مي أكم ترى ميري سنة إدو أنا ما والله يجون إدو أجايب هذا كتاب إدون قمديس ما كنا رك أيوة ما دينك يا رجوم دبّت شدف جبّا منتي مسلمان كبرني معلومة منتي مسلمان بيكو باتني لي جبّا منتي مسلمان هين كبرني سبب نساس نوتي أكن